خاوتي، y a deux trucs راني حاب نهضر عليهم. كاين زوج حاجات، انا باناوني في تيك توك. نهضر عليهم في تيك توك، انا مباني. الحاجة الاولى، هذاك اللي دار ال geste ال coucou، القرش اللي دار ال geste هذاك، t'es vrai زامل وانت عطاي. الحراشي الاول اللي حيتلاقى بك ينكليك يماك، باش تكون على بالك. وعندنا تصاورك و les vidéos تاعك وكل حاجه. كوكو العزيز، رانا معاك خويا jusqu'au bout صاحبي، باش توصل le point هذا اللي دير هدا كيما هادي تاع زوامل. صاحبي، حنا ما نسمحوش في حقنا في هاد العفسه هذه. الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، حنهضر على اللي راهم يفسدوا في ديور الناس، tu vois، على بالكم bien على واش راني نهضر. صاحبي، انا انت ما عندي معك حتى حاجه، mais بصح دير في بالك عفسه، نجيبوك نجيبوك صاحبي، tu vois، نجيبوك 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 نجيبوك. ونهار نجيبوك صاحبي، نقدر نديرو بك امورات مقودين مقودين صاحبي. اسمع، بالك دير في بالك بلي الدنيا live ولا الدنيا تيك توك ولا الدنيا فيسبوك ولا الدنيا الكرسي. وشوف، بالك زعما دير في بالك بلي انا كيما هادوك الناس زعما من هنايا. انا شريكي zéro فرانش، ma carrière كاع zéro فرانش صاحبي. انا شريكي حياتي الشخصية خليتها à part، وحياتي تاع الراب من خليتها à part. تما اذا عندك باش تهضر عليا غير طلقك صاحبي، وغير احكي même زعما les doigts يجيبوهم عليا وصغار هكذا من عشيك. انا نطلع بكل حاجه، انا بكل اي حاجة نطلع بها في الدنيا هذه يا صاحبي. انا نعرف روحي بلي انسان راجل صاحبي، jamais نهبط سروالي. هذه هي الحاجة اللي نشريكي fier بها صاحبي. à part ça نقدر نطلع لك بكل حاجه. انا باغي زعما تجيب لي طاكسي وتقول لي تايا هادشي وصوالح ودير كيما دير من الناس وبنات الناس وصوالح هكذا منا. انا شريكي نهضر معاك واحد الحاجة برك، هذا ما انا شي كنبغى عليك. انا نجي ليك لدارك صاحبي، ديك الدار، وما زعما دوك انا ما تذكرش اسمك، انا شوية intelligent. بالي زعما تقول بلي نشكي بيك وصوالح ودير la face هذوك المرض ديال تاع الشكاوي تاعك صوالح، وزعما باش تقول بلي زعما جبت اسمك، ولا جبت اسم حتى واحد صاحبي، باش زعما تقول راني menacé فيا وترفد عليا قضية وصوالح. دير في بالك نعم ترفد عليا قضية صوالح. شو نطيح انايا؟ كاين 35,000 بنادم ورايا صاحبي، نقضيو عليك شريكي، نقضيو عليك نقضيو عليك. كيما دخلت ديور الناس صاحبي، الناس تدخل لك دارك صاحبي، راك شايف؟ والناس كي يدخلوا لك دارك ما يدخلوش دارك هكذاك صاحبي، باش تكون على بالك بها صاحبي. Fais attention à toi خويا، fais attention vraiment. انا هاوليك بوجهي رياض بوروبا صاحبي، بوجهي شريك. انا ما نجيك مخبي، ما نجيك كدا ما نجيك كدا، ما راني مشري، ما راني كدا، ما راني حتى حاجه. انا غاضوني برك الناس. و اسحاق فوبيا، راني معاك ظلمه صاحبي، باش تكون على بالك.